بسم الله الرحمن الرحيم. حنتكلم في هذه المحاضرة عن approach to a patient with cough. أول حاجة ال outlines بتاعتنا هنعمل definition للكاف، pathophysiology of cough، importance ليش من وين تنبع أهمية الكاف types، history examination والwork up والmanagement. في الآخر في algorithm لapproach with to patient with the chronic cough. أول حاجة الكف هو explosive forceful expiration. ليش هو موجود؟ to provide normal protection mechanism or physiological protection mechanism against اللي هو airway secretions and foreign bodies and foreign material. في عنا 3 phases في الميكانيزم of cough. في عنا 3 phases of cough. الانسبيراتوري phase اللي هو inhalation of large amount of air and trapping of this air في اللنج. في الكمبريسيف phase بيكون trapped الاير against ايش؟ closed glottis، يعني في contraction للإكسبيراتوري muscle اللي هي الانتركوستال muscles and الابdominal muscle against closed glottis. الفيز الأخيرة اللي هي الإكسبيراتوري فيز اللي هي بتطلع لنا صوت الكف. صوت الكف ناتج عن هذه الفيز اللي هي suddenly opening of the glottis and escaping of the air through it. الكف باثوي simply الديتيل مش مطلوبة يعني. أول حاجة في عنا stimulus وريسبتورز والاكشن. في الستيمولس عندنا يا اما ميكانيكال ستيمولس يا اما كيميكال يا اما الانفكشن. في الميكانيكال ستيمولس ممكن تكون ماس، ممكن يكون فورين بادي، ممكن يكون ميوكاس. في الكيميكال ستيمولس الكيميكال irritants اللي هي الاسيدز، الجاستريك اسيد مثلا، الفلويدز، الكيميكال فلويدز. في الانفكشن والانفلاميشن اللي هي بكتيريال او فيرال، وهذه خاصيتها انها بتطلع الهستامين نيوروكاينين يعني inflammatory mediators. هذا كل الستيمولس بتعمل ستيميوليشن للايروي، بتعمل ستيميوليشن للممبرينز، للايروي ممبرينز اللي هي فيها two types of receptors. فيها الميكانو ريسبتورز and الكيمو ريسبتورز. الميكانو ريسبتورز والكيمو ريسبتور بتعمل سيجنالينج، نيورال سيجنالينج للفيجاس نيرف اللي بروح على السي ان اس على البرين ستيم ريسبيرال، بتحفز اللارينج او اوروفرنجيال، بتحفز الكف. من وين بتنبع أهمية الكف؟ قلنا زي ما حكينا في الديفينيشن انه هو ديفنس ميكانيزم، يعني الكف مهم to exhale and expulsion of foreign materials and foreign body. والسكريشنز، السكريشنز اللي من الايروي مش لازم كلها تضل جوا، لازم تطلع لبرا عن طريق الكف. برضه هو symptom of disease، يعني هو الكف عبارة عن symptom of hidden disease. عن طريقه الchild can take the attention of parents and doctors، ومن طريقه هو symptom انه يوصلنا للhidden disease. يعني لو لا مثلا ممكن تضل الأزمة hidden for long time، و complication of its force يعني بصير fatigability للمصل. هاي importance of the cough. برضو تنبع أهميته لأنه route of transmission of infection. forceful cough بيطلع الدروبلتس لمسافة بعيدة، ف or transmission of infection such as pneumonia، viral antiviral infection، المامس، الروبيلا، البرتصص، التوبركلوسيس. الكلاسيفيكيشن اوف كاف يعتمد عدة أشياء، منها التايم or الديوريشن، الكواليتي اوف كاف and etiology of cough. الديوريشن عندنا الأكيوت كاف وعندنا الكرونيك. في الأكيوت
والكرونيك. الأكيوت كمان ممكن تقسم إلى أكيوت وسب أكيوت، بس إحنا نعتمد التقسيمة هذه إنه في عنا أكيوت كاف أقل من 4 ويكس وكرونيك كاف أكثر من 4 ويكس. هذا في البيدياتريكس. في الأدلت الكات أوف for chronicity is 8 weeks. ليش عملوا في البيدياتريكس الكات اوف للكرونيسيتي 4 weeks؟ يعني قللوا الثريشولد للكرونيك. الكرونيك كاف لما تحكي كرونيك كاف بدك تاخده اشي سيريس، يعني تاخد الاشي سيريسلي to discover a hidden disease that caused the chronic cough. مثلا في البيدياتريكس في عنا السيستيك فايبروسيس من الاشياء اللي بتعمل كرونيك كاف، وبرضه الكارتيجنر ديزيز. لو عملوا الكرونيك كاف في البيدياتريكس على انه زي الادلت 8 ويكس، يعني في عنا فترة طويلة لانك تاخد بالك من هذا الديزيز. في الفترة هذه ممكن تعمل destruction لللنج برنكايما أو destruction للألفيولاي والبرونكيولز. قلل الثريشولد فور chronicity عشان to take attention in the early of the disease. قلنا في الادلتس الكرونيسيتي من 8 ويكس، في البيدياتريك الكرونيسيتي من 4 ويكس. الكرونيك كاف you should take it serious. برضو في classification تاني لquality of cough، هي productive أو non productive، يعني productive or dry cough. الاتيولوجي يعني في specific cough بيبقى إلها pointers، يعني إنها تقول لك هذه specific للشغلة هذه، زي such as whooping cough is specific for Bordetella pertussis. في عندك specific cough and non-specific cough. non-specific cough فيش pointer بتدلك على الاتيولوجي or الكوز. في الابروتش تو كاف في عندنا برضو الهيستوري، physical examination والinvestigation. في الهيستوري قلنا الأنست and duration مهم. الأنست الصدن لأنست كاف، يعني sudden onset of aggressive cough ممكن يكون ناتج عن foreign body aspiration، خاصة للي أعمارهم من 6 شهور ل5 سنوات. هدول اللي بيكونوا معرضين أكثر حاجة للforeign body aspiration. الديوريشن قلنا مهم لأنك تفرق بين is it acute or chronic cough. nature of cough or specific character of cough أشياء كتيرة وحتيجي عنا في الجداول التالية. بس على سبيل المثال للحصر الباروكسيزمال كاف، الكاف اللي بتيجي على شكل باروكسيزمز such as whooping cough. الباركينج or brassy sounding cough اللي هو النباح such as كروب or tracheomalacia. التراكيوماليشيا بيجي على شكل باركينج كاف، والكروب من الأهم الكوزز للباركينج كاف اللي هو الكروب. بالمناسبة الكروب هو most common cause of stridor in children. في عنا الووبين كاف اللي هو السعال اللي زي الديك، اللي هو ناتج عن البورديتيلا بيرتاسس. الاستاكاتو كاف اللي هي بتعمله الكلاميديا خاصة في الانفانتس، اللي هو السعال المتقطع، يعني في نص السعلة بنقطع النفس. الهونكن كاف اللي زي التزمير، زي صوت الجوز اللي هي الوزة، هذا سايكوجينيك كاف، يعني غالبا بيكون سايكوجينيك للتشيل. قلنا الباركينج and with hoarseness يا إما acute epiglottitis لا يا إما laryngitis. اللارنجايتس هي الكروب الكوز لإله هو البارا إنفلونزا فيروس تايب 1 2 3 and 4. الكاف with wheezes ممكن يقودنا للدياغنوسيس اوف أزمة. هاي تلخيص الأشياء اللي حكيناها. الكاف كاركترستيك قلنا الباركينج
الكروب اور تريكيوماليشيا. الهونكينج ممكن يكون سايكوجينيك وممكن يكون برضه تريكيوماليشيا. الباروكسيزمال كف البرتاسس or البارابرتاسس or pertussis like illness such as برضو الكلاميديا. so البرتاسس في عنا اشي اسمه برتاسس اللي هو caused by Bordetella pertussis، في عنا pertussis like illness or parapertussis disease. في عنا الستاكوتو كاف caused by chlamydia. كاف productive of cast يعني copious amount of sputum. Condition associated with mucus plug such as allergic bronchopulmonary aspergillosis. الاسبرجلوسس بتطلع لنا copious amount of sputum. في عنا الكرونيك wet productive cough in the morning هي example على suppurative lung disease. suppurative lung disease اللي هي من البرونكيكتاسيس اللي ممكن تعملها cystic fibrosis أو الكارتيجنر disease أو حتى الاميونوديفشنسي ممكن تعمل هذه الأشياء. في الهيستوري قلنا بدك تسأل عن الكاركتر، بدك تسأل عن الأنست الكورس والديوريشن، برضه بدك تسأل عن التايمينج اند associated feature. في التايمينج الأزمة غالبا بتيجي في الليل أو في آخر الليل لما الجو يسقع، هذا irritant للناس اللي معهم أزمة فبيزيد عندهم الكف. الإيرلي مورنينج برضو ممكن الأزمة، ممكن البرونكيكتاسيس. البوزيشن فيما يتعلق بالبوزيشن لايك النمونيا اللوبر نمونيا، لما البيبي ينام على الجهة اللي فيها اللوبر نمونيا هذا بيعمل له ريلاكسيشن. اما لما ينام على الجهه المعاكسه فباي ذا جرافيتي السكريشنز بتزيد في الاير ويز فبيعمل له ستيميوليشن وبزيد الكف، يعني بزيد الكف لما ينام على الجهه المعاكسه. هذا في اللوبر نمونيا. وبرضه في البرونكيكتاسيس نفس الحاجه، بتزيد السكريشن لما باي جرافيتي لما ينام على الجهه المعاكسه للي فيها برونكيكتاسيس فبيعمل اريتيشن للاير واي فبيزيد الكف. الكف اللي بيزيد مع الريكومبيننت بوزيشن مع السوباين بوزيشن اللي هو البوست نيزل دريب. الناس اللي معهم كرونيك ساينوسايتس، الناس اللي معهم جاسترواسوفيجيال ريفلكس ديزيز. قلنا الكوزز اوف دراي كف لازم تسأل ويت اور دراي. الكوز of dry such as asthma, viral infection, interstitial lung disease. الكوز of productive cough such as pneumonia and bronchiectasis إلى آخره. لازم تسأل برضو عن aggravating and relieving factor. الأزمة اللي بحفزها الشغلات اللي الإنسان عنده أليرجي لإلها such as dust and smoke. في عنا شغلة اسمها الأوتوجينيك كاف. الأوتوجينيك كاف هي كف ناتجة عن إنه في الإير بيبقى إمباكشن لفورين بادي أو الواكس. هو rare disease و relieved by removal of foreign body or the wax. في associated symptoms طبعا الفيفر بدللنا انه في انفكشن يعني في نيمونيا. النازل discharge and snoring بدللنا انه في بوليبس and في بوست نازل دريبس. الكاف associated with dyspnea or dyspnea with exertion, cardiac cause, cardiogenic asthma يعني في عندك heart failure بيعمل لنا lung edema. لما يعمل lung edema بسبب كاف بسموها الكارديوجينيك أزمة. الشغلات اللي بتصحي البيشنت من النوم such as الجيرد and asthma و other associated factors such as بدك تسأل مثلا لو شكيت في زيجرين سيندروم تسأل عن الجوينت dry eyes and dry mouth. بدك تسأل برضو الكاف associated with vomiting ولا لا. البوست تصف vomiting هذا بيكون مع
كتير مع البورديتيلا بيرتاسس. من شدة الكاف بصير ستيميوليشن للفيجاس نيرف، فبصير عنا بوست تصف vomiting. و ask about choking لو كنت شاكك في foreign body aspiration. و ask about contact to diseased humans or animals. و ask about atopy and family history of atopy such as eczema and allergy. وبرضه بدك تسأل عن البيشنت نفسه عنده eczema or allergy عشان السيستيك عشان الأزمة. ومهم الفاميلي هيستوري في السيستيك فايبروسيس زي ما احنا عارفين هو اوتوزومال ريسيسيف. هذه جدول مفصل اللي حكيناه هنا الكاركترستكس اوف كاف او كلوز اوف كاف، شرحناه اوريدي احنا في السلايدات السابقة. بعد ما خدنا الهيستوري في ديفرنشال دايجنوستس للكف لازم تفرق. قلنا اكيوت اقل من 4 ويكس، 4 ويك، وكرونيك اكثر من 4 ويك. سب اكيوت كاف من 2 ل 4 ويك. الفيرال ممكن يعمل اكيوت او سب اكيوت عادي، هي مذكور هنا فيرال انفكشن والبرونكايتس والازمه. الازمه حتلاقوها بتعمل اكيوت وسب اكيوت اند كرونيك كاف. في الاكيوت كاف يا اما انفكشن يا اما فورين بادي يا اما سايكوجينيك. في الانفكشن الكروب اللي هو بارا انفلونزا 1 و2 و3 و4، البرتاسس اللي هي بورديتيلا، اكيوت ابر اور لور تراكت انفكشن. الأزمة قلنا حتلاقوها في كل التقسيمات، الفورين بادي اسبيريشن اور انه يكون سايكوجينيك اور انهاليشن اوف فورين باديز. قلنا السب اكيوت هدول. والكرونيك كاف الكرونيك كاف كرونيك برونكايتس ممكن يكون سبيسيفيك اور نون سبيسيفيك. في النون سبيسيفيك فيش كلو لهذا، وهذا غالبا بيكون بوست فايرال، يعني بيكون بوست فايرال بيعمل اريتيشن وبيعمل كاف لدرجة انه يصير كرونيك كاف. ممكن الكرونيك انفكشن التوبركلوسيس، ممكن الشغلات اللي بتعمل برونكيتز تعملنا كرونيك كاف such as cystic fibrosis, immunodeficiency, congenital lung disease, congenital heart disease and primary serial dyskinesia. في الفيزيكال اكزامينيشن ضروري تعمل جنرال اكزامينيشن وسكين اكزامينيشن وهيد اكزامينيشن وايرز اند ريسبيراتوري اكزامينيشن. ريسبيراتوري بدك تعمله ديتيلد examination. في الجنرال examination في كل الطب لازم تاخد الفيتالز including الاكسجين saturation، الجروث بارامترز لو هو جروث retarded، ممكن تشك في شغلات chronic such as cystic fibrosis. assessment للبريثنج and respiratory distress وبتحطه على الجريدنج بتاعت respiratory distress جريد 1 و2 3 و4. لو كان بكح لما اجاك، لو سمعت صوت الكف جيد انك تسمع كيف هو الصوت عشان ممكن يعطيك كلو للدياجنوسيس. في السكين بدك تطلع على الإكزيما suggests that there is an atopic disease، يعني بدك تعمل question mark للأزمة. إذا في other rash بتدللك على other viral disease. الهيد and neck برضو بدك تعمل على الالرجيك شينرز، يعني على السكين برضو في إكزيما ولا فيش إكزيما. وعلى الليمف نود تفحصها if there is immune deficiency or malignancy. على الإيرز لازم تفحص tympanic membrane تشوف في scarring or otorrhea، يعني في recurrent sinusitis and في الإير recurrent otitis media. recurrent otitis media بتدللنا على إنه في chronic disease زي cystic fibrosis or primary ciliary dyskinesia. object بتطلع في الاوتوسكوب على الاوبجكتس in the ear canal، يعني هذا اوتوجينيك كاف ولا مش اوتوجينيك.
على الماوث ضروري تفحص الطفل with tongue depressor، تشوف التونسلز، تشوف الفارنكس في upper respiratory tract infection ولا لا. على الهارت تسمع الهارت ساوند، وتسمع وين الهارت ساوند، لأنه في البرايمري سيلر ديسكاينيزيا 50% منهم بيجوا ديكستروكارديا. تسمع الهارت ساوندز، تشوف في possibility of congenital heart disease. على الابدومين تطلع على الليفر، على السبلين، بتشوف هيباتوسبلينوميجالي لو في، يعني هذا كلو انه chronic disease such as immunodeficiency or cystic fibrosis. في respiratory examination قلنا بدك تعمله in detailed. أول حاجة inspection، بعدين palpation، بعدين auscultation. الأوسكالتيشن مهم وممكن هو يكون الكلو للدياجنوسيس. وهنا في تفصيل في الأوسكالتيشن، يعني لو سمعت صوت ويز or crepitation، الكريبيتيشن مع النمونيا، الويز مع الأزمة. الويز فيها تفصيل، unilateral ويز بتكونش غالبا أزمة، مثلا بتكون unilateral airway lower airway obstruction، ممكن unilateral lower airway obstruction تيجي من البلادز or foreign body aspiration. البايلاترال ويزز ممكن يجي شو اسمه البرونكيولايتس، ممكن بايلاترال ويز يجي مع الأزمة. في مونوفونيك ويزنج and بوليفونيك ويزنج. المونوفونيك ويزنج هذا بيجي مع الأبر أكثر، إنه أبر يعني زي السترايدر، وبيكون بيتش ويزز يعني أقرب للسترايدر، بيجي مع upper airway obstructions such as foreign body aspiration, tracheomalacia or stenosis. البوليفونيك ويزز هذا الويزز اللي بتسمعه، تسمع عدة أصوات بتبدأ وبتخلص بوليفونيك، يعني بتسمع وانت في السماعة بتسمع عدة أصوات من الويزز. هذه should raise a suspicion of asthma. لو سمعت كريبيتيشن في منطقة واحدة should raise suspicion of lobar pneumonia. في البرايمري سيلر ديسكاينيزيا والسيستيك فايبروسيس بتعمل برونكيكتاسيس، ممكن البرونكيكتاسيس تعمل كريبيتيشن. بدك تسمع good air entry or poor air entry، يعني في decreased brief sound إلها differential diagnosis such as أي حاجة بتيجي في البلورا، pleural effusion، pneumothorax، paraneumotic effusion. النمونيا بتعمل decrease للbrief sound and atelectasis or pulmonary collapse. البرونكال بريفز يعني بتسمع الصوت من فوق زي كأنه جاي من التراكية، هذا بعملها lung consolidation such as pneumonia. lung collapse اللي هي الاتيليكتاسيس بتعملها، والبلورال effusion. البركشن في هايبر ريزونانس وفي دالنس وفي ستوني دالنس. الهايبر ريزونانس في البلمونري في التنشن في النيموثوراكس آسف، وفي السوبدي مش كثير في الأطفال. ففي النيموثوراكس بتسمعوا هايبر ريزونانس. الدالنس يعني فيها كونسوليديشن يا البلورال ثيكنس. الستوني دالنس يعني يا إما أنت خابط على البون يا إما عندك بلورال effusion. هذه also there is a clues that guided us to our diagnosis already ذكرناها في physical examination، وهذه برضو clues جيد انكم تمروا على الجدول هذا. هلا أخذنا الهيستوري وعملنا الفيزيكال examination. إذا وصلنا للدياغنوسيس والإشي سيمبل، خلاص مثلا upper respiratory tract infection didn't need anything except subortion، يعني بده fluid subortion and ممكن hypertonic saline nebulizer، ممكن normal saline nebulizer، بدوش شغلات غير هيك. خلاص فيش داعي ل other works up ل other investigation. أما إذا ما قدرناش نوصل للdiagnosis or we need to confirm our diagnosis with work up, we should do
بعض الأشياء such as chest x-ray، وفي تفصيل في chest x-ray or chest radiograph to patient with cough. في شغلات كثير ممكن نعملها diagnosis with chest x-ray such as pneumonia، البرونكوجينيك or البرونكيال نيمونيا، اللوبر نيمونيا، الأزمة اللي بتجينا مع هايبر انفليشن على الشيست اكس راي بنشوفها. البرونكيتاسيس إلها سبيسيفيك ماركس على الشيست اكس راي. مثلا هذه الصورة صورة normal chest x-ray for a child. fish hyperinflation، fish flattening للdiaphragm، fish loss of the angle، fish lobar infiltration. أما هذه الصورة أنتم ملاحظين كيلنا إيش؟ an expiratory chest x-ray، يعني الكلو عندنا هان انه اكسبيراتوري تشيست راديوجراف. في الاكسبيراتوري تشيست ليش حكى لنا اكسبيراتوري؟ لانه هدف الاكسبيراتوري زغرت اللي هي اللي على الليفت، واللي على الرايت ضلت هايبر، الرايت لانج ضلت هايبر انفليتد so that في إشي مسكر الرايت لانج ومنعها من إنها تعمل اكسبيريشن. فهذه الاكسبيراتوري راديوجراف بيعملوها في الإيش؟ في الفورين بادي. لو أنت عملت suspected لفورين بادي aspiration you should do an expiratory chest radiograph. في الشيست اكس راي هذه لمريض with bronchiectasis. في البرونكيكتاسيس في عنا two signs. في عنا الترام تراك ساين، يعني زي سكة القطار، هي في عنا خط أبيض هيك وخط أبيض هيك وبينهم شادو أسود، فهذه بسموها الترام تراك ساين نتيجة البلاجز اللي بتبقى مسكرة البرونكيولز. في عنا also الرينج شادو ساين، ممكن مش واضحة كتير هنا. في رينج نفس فكرة الترام تراكت ساين. في عنا ميوكس اور بلاج مسكرة هي البياض، والشادو اللي في النص هو الايروير الفاتحة. في عنا الرينج شادو ساين، وهذه في عنا كونسوليديشن. فهذه تيبيكال بيكشر فور برونكيتاسيس بغض النظر عن الكوز. قلنا في الانفستيجيشن ممكن نعمل تشيست اكس راي، ممكن نعمل بالمونري فانكشن تيست، بس البالمونري عندنا ريستريكشن في البيدياتريكس للبالمونري فانكشن تيست، انه بيعمل البيبي بيقدر يعمل التيست هذا ولا بيقدرش يعمل. she or he should be mature enough to do this test. غالبا بنعمل في التشيلدرن اللي عمرهم أكثر من 6 year. البلمونري فانكشن تيست بنعمل في التشيلدرن اللي عمرهم أكثر من 6 year to differentiate between obstructive and restrictive lung disease. في الأزمة البلمونري فانكشن تيست لو كان عمره أكثر من 6 year وبيقدر يعمل هذا التيست، ممكن نعمل له التيست بعد ما ياخد البرونكو دايليترز، أو نعمل له التيست بعد ما ياخد شغلات irritant such as الميثاكولين. others investigation bronchoscopy rigid bronchoscopy تعملها if you suspect a foreign body aspiration. في عندك tuberculin skin test if you suspect tuberculosis. في عندك lab test if you suspect an infection you should do CVC. you should do a blood culture if you suspect an bacterial infection. البلاد كلتشر في النمونيا في البيدياتريكس قديش بيطلع 20% من البيدياتريكس اللي معهم نمونيا بيطلعوا بوزيتيف كلتشر في البلاد بس.
but في المننجايتس النسبة أكبر من 80 ل 90% اللي معهم مننجايتس بكتيريال مننجايتس بيطلعوا بوزيتيف blood culture. فالبلاد كلتشر في النمونيا مش كتير sensitive للإشي. هلقيتنا أخذنا full history، عملنا physical examination، ما قدرناش نصل لكلو or we should confirm our suspicion. رحنا عملنا investigations، عملنا x-ray أو pulmonary function test أو عملنا lab test or blood test. After that we should manage the patient with cough. إذا كانت الكلو واضحة بتعالج الكوز. مثلا لو كان whooping cough وشكيت في البورديتيلا بيرتاسز confirm the diagnosis of بورديتيلا بيرتاسز، بدك تعمل للبيشنت سبورشن ما يصيرش معاه respiratory failure، وغير هيك بدك تعطيه antibiotic اللي هو الماكروليدز في early weeks of the disease، يعني في ال first or second week of disease to be effective. بدك تعطي relative or contacts macrolide for protection for prophylaxis. لو انت لقيته انه في الكاف upper respiratory tract infection you do not need anything except subportion therapy, antibiotic, good hydration, saline wash. Bronchodilator is not effective or have the bronchodilators have no rules in upper respiratory tract infection. الستيرويد have no rules. بدنا ننتبه انه لو ما لقيتش كوز او حتى لو لقيت الكوز الانتيهستامينز have no rules in pediatrics، يعني فيش رول كتير. we should avoid the antihistamines في البيشنت less than 2 years. انت بتعالجش السيمتوم، بتعالجش الكاف نفسها، بتعالج الديزيز الاندرلاين ديزيز اللي سبب الكاف. يعني we should avoid antihistamines في البيدياتريكس less than 2 years. البرونكودايلاتورز are effective في الأزمة مانجمنت. قلنا الانتيبيوتيك في البورديتيلا بيرتاسس، او لو شكيت في لوبر نيمونيا يعني بدك تعالج في الاخير انت السبيسيفيك كوز. هي algorithm for management of patient with chronic cough. قلنا الكرونيك cough lasting for more than 4 weeks. عندك الفيرست assessment في الهيستوري physical examination and investigation، قدرت توصل لكلو or diagnosis بتعالجه according to your diagnosis. ما قدرتش توصل لdiagnosis مثلا من الكلوز اللي اجتك فيها انه كان dry cough وعنده bilateral wheezes و no other specific pointers، فممكن تشخصه as asthmatic patient إذا كان chronic وفي عنده wheezes و no other specific pointers. في عنا في سيشن الأزمة إن شاء الله حنشرح الأزمة index اللي هي في major criteria and minor criteria for pediatrics for diagnosis of asthma. إذا طبقت هذه الكرايتيريا وطلع أزمة البيشنت ممكن trial of asthma therapy اللي هو البرونكودايلاتورز، تعمل له re-evaluation after 2 weeks. إذا تحسن يعني أزمة بريسيد على البرونكودايلاتور وبريسيد على الثيرابي with أزمة اللي هو 6 steps اللي إحنا عارفينها، اللي بتبدأ بالشورت acting بيتا وبتنتهي بال systemic steroid. إذا لقيته مش أزمة وفيش بوينتر وما قدرتش توصل لدياغنوسيس ممكن تعمل له chest radiograph. إذا chest radiograph suggest specific diagnosis such as bronchiectasis، يعني بدك تدور على الشغلة اللي عاملة bronchiectasis هي immune deficiency or cystic fibrosis or cardiac disease، فبدك
دور على الشغلة اللي عاملة البرونكيكتاسيس. لو لقيت نمونيا بدك تعالج النمونيا، أو لقيت في الراديوجراف foreign body aspiration proceed according to your diagnosis. إذا الراديوجراف ما لقيتش فيها حاجة، يعني قلنا first evaluation لقيت بوينتر بتعالج، ما لقيتش ولقيت الكرايتيريا بتوع الأزمة موجودة بتعالجه كأنه patient with أزمة. إذا ما لقيتش بوينتر ولا لقيت الكرايتيريا بتوع الأزمة موجودة ممكن تعمل إكس راي. إذا لقيت الكوز بتعالجه في الإكس راي، ما لقيتش الكوز ولسه عندك evidence، يعني البيشنت ايج بيقول لك انه هذا foreign body aspiration، وعندك ريز سسبشن انها بدت suddenly onset الكف وانها aggressive كف، وعندك ريز سسبشن لسه في for foreign body aspiration، it's justified to do شو اسمه to do rigid bronchoscope to discover the foreign body. إذا لقيت الفورين بادي خلاص بروسيد وبتعالج بتعمل ريموفال للفورين بادي. ما لقيتش بتعمل له ري ايفالويشن وبتشوف الكوز بتاع الكف. وإذا عندك بوينتر ما لقيتش البوينتر لقيتها تعالج according your provisional diagnosis. ما لقيتش البوينتر بتعالجه as protracted bacterial bronchitis، يعني بعد ما استنفذت كل الوسائل للدياجنوسيس وما لقيتش، ما قدرتش تصل لدياجنوس سواء أزمة سواء فورن بادي سواء بورديتيلا سواء أي حاجة، ممكن تعالجه بعد ما استنفذت هذه الأشياء وأكسكلود السيريس causes of cough. ممكن تعالجه as protracted bacterial bronchitis. protracted bacterial bronchitis بيجي بعد الانفكشن with بكتيريا أو حتى فيرال، بصير stagnation للميوكس في الاير واي بيعمل برونكايتس. هذه ممكن تعملنا كرونيك كاف. protracted bacterial bronchitis بنعالجها with antibiotic rationalized to it's rationalized to empirical use of amoxicillin من 2 ل 4 ويك. إذا صار لها resolved خلاص هي protracted bacterial bronchitis وتعالجت. ما صار لهاش resolved وتحولت وظلت wet cough، بدك تعمل re-evaluation وتدور على الكوز الحقيقي للكف، لأنها هذه مش protracted bacterial bronchitis. إذا ما لقيتش protracted bacterial bronchitis ولقيت specific pointer في الري evaluation بتاعتك بتعالج ال specific cause of cough. طبعا هذا الالجوريثم اللي في نهاية المحاضرة، الريفرنسز اللي أخذنا منها المحاضرة هي الأب تو ديت والنيلسون، كتاب النيلسون essential. بارك الله فيكم وبالتوفيق. Thank you.